بالخط ما نكذبش عليك. الحومه راه يدون هضره باللي نسابي راه ما عندي. كاع على بالهم، كاع على بالهم، كاع على بالهم باللي شو نسابك طاحوا عليك، ما انت شوف ما عندكش وكاع راك. والله راني مغبون، والله ما كاش فينا والله. الحومه complet على بالها. على بالي، على بالها كاع الناس كاع مبروك. يدير لك محمد هذاك جارنا هذاك يجوني غاية يحس ودك عنده satellite. اخويا روح الله يحفظك صحة فطورك. ايوا الله يحفظك. انا باش نمشي وياه هو كان روحي. ايوا صحة فطوركم. تهلا في حبيبي. ايوا ما تخممش بزاف حبيبي. كي باغي يزيد التخمام روح التخمام روح عليه، خمم مع التخمام نخلصنا. الله يعطيك الصبر. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. انا شوف بحال انا هذا مسوبي هذه الزريعة. مشى هذا؟ لا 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 مش قدك. وهذا لا ماشي قدك. يا ودي هذه تجي قدي. تعرف خمني انا ولدي بغيت نسقسيك. والحاج ما عندكمش هنا الكسوة اللي قد هذا؟ لا هنا عندنا من عامين 5 سنين اللي قداه من ال rayon اللي ما غادينا 6 14. هيا صح نروحوا تما حنا مادام كاين حل ودي خلص نشرو وندو. ما كاش مشكل، مرحبا بك. اتمشى قلت لك. عيتني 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 اليوم. اي بلاتي ولدي يا اي بلاتي باش ما تخلصناش لاخاطش انا معاولين نعيدوا له ان شاء الله. احنا مادام عندنا حرودي ما ندموش كاع. ابدا تحسب ولدي. هذا تاعك، هذا اللي يجي كل شيء مبروك. تلبس وتقطع. ولي بصحتك. مصحتك. سلمك. خليها لكم. ايوا وهادي وهادي ردها والواحد. زيد marquer هذيك. شحال جات؟ 626. ما كاش مشكل، حنا غادي ندوز الساعة هذيك ودوك يجي حرودي يخلص. عيطوا له حرودي، عيطوا له. راك راقد؟ نوض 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 حرودي. أذن؟ اودي مازال ما أذنش. على نوتني. بتروح معايا. ونروح معاك. بتخلص. شنو نخلص؟ او شريت كسوة، شريت حوايج. بصحتك. سلمك. هيا روح خلص. هيا تروح معايا تخلص. انا نخلص انت حوايج. تخلص واه. صوموا عندي رمضان، كاع شهرت على رمضان ونوكل فيكم وزيد نخلص، والله ماني مخلصها. كون ما تخلصش خبرك اختي. نخلص ونقول لك ما نخلص انا، اختك تحكم. هيا. لا لا غاية راه راقد قلبه ميت. محمد نوض، قلت لك نوض نوض نوض. شكلي فطور حرق. فطور انحرق. خويا من البارح ما جاش، نوض حوس عليه. انا مع نسيب حرودي صاحبي وقال نسى روحه، كنا نلعب كارطة ولا كنا نلعبوا دراما ولا. نجي نلقى خويا في الدار ما على باليش بيك، راح ليا الحال، عندي خدمة. من نجي نلقى خويا في الدار. هذا كي الدار؟ راني خدامة أنا دروك وراح ليا الحال، أنا غادي نروح نخدم، سموني من نجي نصيب خويا في الدار، ما على باليش بيك. صح. لا لا صح.